أهلا بيكم. إيه اللي ممكن يحصل في آخر ليلة من رحلة مدرسية؟ ليلة واحدة بس قلبت حياة أسرة ناتالي لجحيم، وخلت العالم كله يسأل هي راحت فين؟ جريمة ولا إهمال ولا لغز أكبر من كده؟ النهاردة هنتكلم عن القصة اللي خدت شهرة عالمية وأحداثها لحد النهاردة مش مفهومة. دي مش مجرد قصة اختفاء، دي قصة عن الصمت وعن النفوذ وعن العدالة اللي ممكن تتوه لما يكون اللي قدامك مش شخص عادي. ناتالي إن هالوي هي بنت أمريكية عندها 18 سنة، متفوقة ومحبوبة جدا، وكانت في آخر سنة في الثانوية. وفي شهر مايو 2005 راحت مع زمايلها في رحلة مدرسية للاحتفال بالتخرج في جزيرة اسمها أروبا، ودي جزيرة سياحية تبع هولندا في الكاريبي. الرحلة كانت فيها حوالي 124 طالب من مدرستها في الأباما، وكان المفروض ان هما يقضوا أسبوع. الرحلة عدت عادي جدا لحد الليلة 30 مايو 2005، واللي كانت آخر ليلة في الرحلة. زملاء ناتالي شافوها في ملهى ليلي اسمه كارلوس، وكان معاها 3 شباب. واحد منهم اسمه يوران فان دير سلوت، وده كان شاب هولندي عنده 17 سنة وقتها، ومعروف في الجزيرة انه من عيلة غنية، وكان معاه 2 من اصدقائه. هما 2 اخوات، واحد اسمه ديباك والتاني كاليدي. حسب كلام الشباب ال3 ان هما وصلوا ناتالي لحد الفندق وسابوها هناك، لكن كاميرات الفندق ما سجلتش رجوعها. الصبح ناتالي ما ظهرتش، وشنطتها وجواز السفر بتاعها وكل حاجتها لسه في الأوضة بتاعتها، لكن هي مش موجودة. بدأت الشرطة تستجوب الشباب ال3، لكن أقوالهم كانت بتتغير أكتر من مرة. مرة قالوا إن هما نزلوا ناتالي قدام الفندق، ومرة قالوا إن هما سابوها على الشاطئ، وفي شهود كمان قالوا إنهم شافوها آخر مرة مع يوران وهو ماشي بيها بالعربية. الشرطة اشتبهت فورا في يوران، لكن ما كانش فيه أدلة كافية ضده. طبعا الإعلام والعالم كله بقى بيتابع، والقضية خدت اهتمام إعلامي ضخم جدا، وخصوصا في أمريكا. القنوات بقت بتتابع تطورات القصة يوميا. والدة ناتالي راحت للجزيرة بنفسها، وظهرت في برامج كتيرة بتطالب فيها بالعدالة لبنتها. يوران اتقبض عليه أكتر من مرة وأفرج عنه لعدم وجود أدلة، وتم تفتيش البحر والأراضي وفنادق ومزارع، لكن بدون أي أثر لناتالي. مين هو يوران اللي كان موجود مع ناتالي واللي الشرطة معرفتش تمسك عليه أي حاجة؟ يوران هو شاب من عيلة غنية، والده كان قاضي معروف في أروبا، وكان عنده 17 سنة وقت اختفاء ناتالي، وهو متعود ان هو يسهر ويتعرف على السائحات الأجانب، وهو مشهور انه بيكذب وبيتلاعب بالأقوال بتاعته، وما عندوش مشكلة انه يلف ويدور علشان يهرب. الاعتراف الأولاني ليه كان عام 2008، وده كان تسجيل سري. واحد صاحبه اسمه باتريك فان دير ام خد إذن من الشرطة وسجل ليوران محادثة سرية وهو بيحاول انه يخدعه. يوران ظهر في التسجيل ده وهو بيعترف بشكل مباشر انه كان مع ناتالي في ليلة اختفائها. هي اغمى عليها فجأة وماتت، فخاف واستعان بصديق معروف عنه انه بيشتغل في تهريب البشر، وخد الجثة ورماها في البحر. المشكلة انه لما التسجيل اتذاع في التلفزيون الهولندي حصلت ضجة كبيرة جدا. الناس صدقت اخيرا ان ده الاعتراف الحقيقي، لكن بعدها يوران طلع وقال انه كان بيهزر، وانه كان بيقول كده بس علشان انه يبان مهم قدام صاحبه. ما كانش حوار جدي، وما كانش قصده انه يقول الحقيقة. وفي اعترافات تانية كانت من خلال شات ومكالمات اتسجلت ليه، رسائل ومحادثات تانية مع ناس بيحاولوا انهم يستدرجوه. مرة قال ان ناتالي ماتت بعد ما تعاطت مخدرات، ومرة قال انه باعها لعصابة اتجار بالبشر، وكل مرة بيرجع يتراجع ويقول انه كان بيقول كده علشان الناس بس تسيبه في حاله، او علشان الفلوس.
الكارثة الأكبر هو في 2010 لما يوران اتصل بأم ناتالي وقال لها إنه عارف فين مكان جثة بنتها، وإنه هيقول لها كده مقابل إنه تديله 250,000 دولار. الأم وافقت ودفعت له مبلغ مبدئي 25,000 دولار، وبعد ما استلم الفلوس كذب كالعادة وقال معلومات طلعت وهمية. اتقبض عليه المرة دي بتهمة الابتزاز، وكانت دي أول مرة يدان رسميا بشيء أو بحاجة تخص ناتالي. جريمة قتل ستيفاني فلوريس، ودي كانت الجريمة اللي فضحته أخيرا. مين هي ستيفاني فلوريس؟ هي بنت بيرو قية، عندها 21 سنة وطالبة جامعية من عيلة محترمة في بيرو. والدها شخصية سياسية مشهورة هناك. في مدينة ليما في بيرو يوم 30 مايو 2010 حصلت الجريمة، نفس تاريخ اختفاء ناتالي بالظبط، كأنه بيحتفل بالذكرى دي بطريقته الشيطانية. يوران كان موجود في بيرو علشان يلعب في بطولة بوكر. قابل هناك ستيفاني في كازينو وخرج معاها. دخلوا أوضة فندق سوا، كاميرات الفندق سجلتهم. بعدها بساعات يوران خرج لوحده. لما إدارة الفندق دخلت الأوضة لقوا جثة ستيفاني مقتولة، والدم كان مغرق المكان كله. تم ضربها بعنف على رأسها، وجهاز اللابتوب بتاعها اختفى لأنه أخده هو معاه. طبعا حاول إنه يهرب من بيرو، لكن اتقبض عليه في تشيلي وتسلم للسلطات البيروقية، واعترف بالجريمة وقال إنه قتلها بعد ما اكتشف إن هي دخلت على جوجل وبتدور على اسمه، وكانت عايزة تعرف هو مين، وشافت أخباره عن ناتالي وفقدت أعصابها. طبعا تم الحكم عليه ب 28 سنة سجن بتهمة القتل العمد، وده كان أول حكم حقيقي اتحكم عليه بعد سنين من التلاعب. المفاجأة الكبيرة بقى إنه بعد ما اتسجن بدأ يوران يعترف شوية بشوية إنه هو اللي قتل ناتالي فعلا، وقال ده رسميا في المحكمة عام 2023. الاعتراف جه قدام محكمة أمريكية بعد ما تم تسليمه بشكل مؤقت من بيرو للولايات المتحدة علشان يتحاكم في قضية ابتزاز والدة ناتالي واللي حصلت 2010، وطلبوا منه يقول الحقيقة الكاملة مقابل انه يتم تخفيف العقوبة عنه. قالها بكل صراحة وبدون اي ندم وبدون حتى ما يتردد ان هو اللي قتل ناتالي، وقال تفاصيل صعبة جدا، وانه في ليلة 30 مايو 2005 بعد ما خرجوا من الملهى الليلي ناتالي كانت سكرانة شوية وركبت معاها العربية وراح بيها للشاطئ وحاول انه يعتدي عليها جنسيا، لكنها رفضت وقاومته. ساعتها اتجنن وضربها برجليه في وشها، وضربها بعدين بحجر على راسها. ماتت طبعا فورا وتم دفنها على الشاطئ وساب الجثة بتاعتها هناك. ده كان اعترافه اللي كان مجرد من الإنسانية، لكن المشكلة الأكبر إنه مقالش مكان الجثة تحديدا فين، وقال إنه مش فاكر بالظبط وإن البحر خد جثتها. يعني بالرغم من الاعتراف ده العدالة ما وصلتش للآخر. الجثة فين؟ الجثة ما ظهرتش، والأم ما عرفتش تدفن بنتها بعد كل السنين دي، لكن على الأقل العالم كله عرف الحقيقة. في جرائم بتكون فيها جثة وفي جرائم بتفضل بدون أثر، لكن الأصعب لما المجرم يفضل حر سنين طويلة، يتكلم ويهزر ويبتز كمان الناس ويتعامل كأنه فوق القانون. قضية ناتالي هالوي مش بس جريمة اختفاء، دي قصة عن الغدر والتلاعب، وأم رفضت إنها تسكت عن حق بنتها. في الآخر بالرغم من إن العدالة اتأخرت، لكن الحقيقة خرجت بعد 18 سنة من اختفائها. ولهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. أتمنى إنه يكون عجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتضغطوا لايك، وشكرا ليكم لمتابعتكم جدا جدا، وشاركوني في التعليقات برأيكم في قضيتنا النهاردة. شكرا ليكم، مع السلامة.